هاي انت هنا قاعد والبيت مقلوب عليه قلاب. رمونت انا يا محمد، شنو البيت مقلوب عليه؟ شو تريد؟ يلا يلا قوم شوي البيت. ابتعد عني وروح، خانتني سوسن. شو تريد محمد؟ اقول لك انت مو نسيت الشعر وش تريد محمد؟ قوم شوي البيت. ما اروح ما اروح ما اروح، لان حتى البيت كرهته والدار مالته كرهته والمنزل كرهته. اقول لك انت شنو مسوي لك معسل بصل؟ شو نزلت على التراب؟ ايش بيك؟ طبعا انزل على التراب يا محمد، طبعا انزل. انت دا تدري بسالفتي تشرد. سالفتك تعض؟ لا تجرح. غيري فضهم الياي، احكي. محمد شوف، اني تعرفت على بنيه بالسناب. خوش. بس يلا بس قوم خلص. لا لا بس خلي يعني جاي اتاثر، اعطيك reaction ما تاثر، خله كمل. يلا كمل. تعرفت على بنيه بالسناب. ايه. وصارحتها بالفايبر. خوش. وحبيتها بالسناب شات. ها واخوها كبك بالفيسبوك ودق نقز دق نقز وذب عليك بلوكات وسوى لك تعليق بالسقف. يسوي لي تعليق بالسقف، ذبيحة انا يا محمد. خله اكمل. كمل. شبعان. عاز مكانه، كمل سالفتك. وين وصلنا؟ ذب البلوكات. وقال يوم الجمعة اجيك ان شاء الله اذب لك اسمنت ونبلش. اقول لك انت شنو تحب لو تلبخ؟ احكي لي بسالفة سوسن. يا نادي. يا ولد بس واحد يشوف هاي النارجيله من لاعب اعداداتها، الولد شمر، فهمني يا ناديه. سوسن. رشا. يا رشا محمد. وياك على الواهس. لا اسمع محمد الله يخليك. سوسن هي ناديه، وناديه هي شاديه، وشاديه هي داديه. وهاي هي طفايه. طفايه. المهم شنو المشكلة يعني اذا هن كل المختلفات اسماهن وبالاخير تطلع هي سوسن؟ جعفر. يا جعفر. محمد انا اقول لك يا جعفر، سوسن وناديه وداديه طلعن بالاخير جعفر بالاسواق اليمنى. يضحكوا عليك، نصبوا عليك يعني، مو مكيف عود تعرف تحب فايبر وسناب شات وواتساب، وتالي ضحك عليك واحد اسمه جعفر، مو فرحان. ها شو طفرت؟ هذا الحب الحقيقي، صار لي سنتين وياها، مو انت فرحان جعفر. الو الو حبيبي محمد. ايش قد.